بسم الله. أمضيتي يا رب، استغفر الله. تبارك الله عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة اخوتي. ايوا فيديو جديد مع اخوكم رشيد. ها انتم اخوتي، ها انتم ها الشعير ديالنا كنسفوه دابا، كنحيدو له هادي كنقولو لها حتى فردوت، كنديرو لها كنحيدو ليه داك السفه اخوتي، كتكون فيه ديك الشعير، كيكون فيه ديك سميتو ديالو، كتحيد بهادي. ها هما اخوتي، ها ما عرفتش هنا ما كتشدو ولا ما عرفت، والله ما عرفت. لا ايوا دابا كان اخوتي هادي ديال الشعير ديال ازنبو ان شاء الله من بعد ما وجد. ها هو راني شمشتو، تشمش فورناه كما قلنا لكم، فورناه ونشرناه. دابا غندوزو في هادي باش نقليوه ان شاء الله. كيبغي المجهود، كيبغي اخوتي. هاد البيت راني كندير غير فيه شي دجيجات ولا شي حاجة، دايرهم الشعيرة تما. وراه غنقريوه ان شاء الله، نقريوه ونصيفطوه للماكينه ان شاء الله. الله الجهد الجهد. يا ربي يا ربي. تابع معنا اخوتي ان شاء الله. غادي كنصور غير بوحدي. هاد الطريقة اخوتي ما كنعرف لهاش، واخا مشيت عند واحد الجاره دابا ما لقيتهاش هاد الطريقة، ما كنعرف لهاش. يحيى المرأة. واخا ندير اللي نديرو غادي ندير شي حاجة هي اللي قدام. شفتو ملي كيتنسف اخوتي؟ ها كيجي وهذا. غير شوية بشوية كيتنقى ان شاء الله. الخضرة صعيب اخوتي هذا زنبو. ايوا حنا هادشي كنديروه واخا رجال كنديروه، حيت ما عندناش اللي يديرو لنا، ما كاينش اللي يديرو لنا، داكشي علاش نديرو بابا وندابزو معاه. لا يخطي المرأة من الدار والله، واللي عنده الله يخليها له مهمته، اللي ما عندوش الله يرحمها. ايوا ندبز معاه ان شاء الله تنكملو. تابع معنا خوتي. بسم الله. احنا خوتي غنبداو ان شاء الله غنقليو الشعير. غير نار مهيلة. حتى يكون يترتق الشعير، كيكون بحال القليه. هكا حنا دابا وهذا خوتي بعد ما يتحمر كيدار تاني في سميتو هذاك المهراز يدق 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 تيدق. عاد اخوتي كيتنسف ثاني وكيدار له شوية ديال الملحة وشوية ديال الزعتر وكيمشي لماكينه الطحن. كنتابعو هنا شوية بشوية خوتي تيتقلا الشعير ديالنا. العلامة ديال خوتي لا طابو كيطرطقو الشعير، كيطرطق يكون قليه. سمعتم؟ ها كنحرك اخوتي هادي ديال العود، ماشي تقول ثاني. سمعت اخوتي الشعير كيطرطق. يعني كيطيب. ها نتوما خوتي، ها شفتوا الشعير ملي كيطيب كي كيكون، ها كيكون محمر. يا ربي يرحمك. بسم الله. ها انتم اخوتي على الشعير ديالنا، ها هو شفتوه، ها الدقيق ديال الشعير، هذا البندق اللي كيقولوا له، حنا كنقولوا ازنبو. ها هو اخوتي راه محمر، ها هو راه مطحون، دابا راه كنغربلو. بسم الله، انا كنغربلو. اخوتي، حيت كتكون فيه هذيك القشرة ديالو، ها هي هذيك النخاله، ها هي. كاين اللي ما كيبغيهاش، المهم حنا كنحيدوها حنا خوتي. هذا ضروري عندنا في الافراح ديال الناس ديال السواسه بزاف كيديروها خوتي هنا في الافراح، العراسات بزاف ضروري في العرس، اي مناسبة كنديرو هذا. وين هذا الريحة ديالو مجهده بزاف، زوين. الشعير الخضر ريحته مجهده زوين. راه درت له شوية الملحة خوتي، طحنته مع شوية الملحة قبل ما نطحنو، درت له شوية الملحة. هذا خوتي راه ماشي ديالي، غير ديال المريض. هذا خوتي ماشي ديالي باقي ما صايبتوش. ايوا كنستمرو هكا. وهذا هو هذا الاخر خوتي، هذا خوتي البلبوله ديالو حتى هي غنصايبوها ان شاء الله. ما عنديش الغربال الكبير، وقيلا غيكون تما ما عرفت فين حطيتو، غيكون ماشي ولا كاينش كغير. وتابع معنا خوتي ان شاء الله، كنغربلو الطحين ديالنا ونتلاقاو ان شاء الله. وتبارك الله عليكم اخوتي. دابا ها النتيجة النهائية، شفتوا البلوله ديالها ازنبو، ها هي خوتي. عرفتي هادو خوتي الا فورطوهم على اللحم ديال الراس ولا اللحم عادي كيجيو اخوتي واعرين مع الخضرة. هادو كيعطيو واحد الريحة في الدار ما نقولكمش، الا كطيبوهم كيعطيو واحد الريحة. شفتوا هادو خوتي راه غاليين، هادو راه كاينو كيديروا العام الفايت ولا قبل العام الاول قبل كيديروا 50 درهم الكيلو هادو. شوف ها هادو دابا ابرين وزنبول كيقولوا لهم. هذا خوتي دقيق ديال ازنبو، شفتوه كاين اللي كيقول له بندق، حنا كنقولوا ازنبو. ها هو خوتي واحد الريحة طالعه منه يا سلام. وها هو خوتي ملي خلطتو، ها هو خلطت فيه دابا شوية، ها هو شفتوه. هذا دابا خوتي هذا الطحين درت معاه الزبدة، كيجيو خوتي واعر واحد المذاق فيها خوتي. ها والله الا واعر. وهذا ما كان اخوتي، وهذا هو الزنبو ديالنا والحمد لله عليها. هذا خوتي راه ماشي ديالي دابا، درتو غير للناس العزاز، درتو خوتي دابا غير هذا للناس العزاز دابا، على حساب الناس اللي غيمشيو للحج ان شاء الله درنا لهم شوية. ايوا هذا ما كان، والله يقبل منهم والله يديهم ويجيبهم على خير ان شاء الله. وتبارك الله عليكم.